هي جاية مواد احتياطيه تدخل لعب اطفال. سيارات لعب اطفال؟ سيارات، وهاي البوكلين وما بوكلين، هذه كلها لعب اطفال جتي. بوكلين لعب اطفال؟ طبعا. وليش مستغرب من لعب الاطفال؟ سياسيين عندنا لعب اطفال يحركوهم بالريمونت، نواب يقعدون بالمجلس لعب اطفال، بدقوا ما يرفعون ايدهم وبدقوا ما يقعدون بالكافتريا، وزارات عندنا لعب اطفال، بطاريتين قلم لعبه الجهال، وزراء عندنا لعب اطفال، بيد اقتصاديات الاحزاب وشركاتها، رؤساء كتل لعب أطفال، ويتخيلون روحهم زعماء وقادة، وكالعادة سيادة المعالي والسعادة، وعقلياتهم عقليات أطفال. واحد بيبي شرك، قرارات حكومية مصيرية اختاريناها بجوستك لعب أطفال بدون ما نفكر بالعواقب، والبرلمان صار ساحة مرجح لعب أطفال يتمرجح بالمواقف والولاءات، مرشحين لعب أطفال، هاك بطانية هاك صوبة هاك مبردة وصوت لي، تبليط لعب أطفال، ورا يومين ينشلع، جسور لعب أطفال، حدبة مو جسر، وانت عبالك بس الجمارك تسجل لعب اطفال. هكذا مشروع جسر المنهاويه بين النجف والديوانيه كلفته 664 مليون بحسب الاعلام، وشوف بيش يحدث بلعب اطفال. المشاريع اطفال. هاي نعمان منيقوت بفتح يا سمسم، نعمان قيادة قيادة، بس لا يطلعون السياسيين مثل هذا الدبدوب بالمول، واحد لابسه ويحكي بيه تفضل اغاتي تفضل اغاتي تفضل اغاتي.